اهلا بيكم، انا ورد السيد. هعمل معاكم النهارده خبز الطاسه او العيش في الطاسه، وهقول لكم ازاي على اسرار نجاحه وازاي العجينه تنفخ معاكم من غير ما تلزق وتطلع طريه زي ما انتم شايفين كده. في بوله حطيت فيها كوبايه وربع ميه، عليها معلقه كبيره من السكر، عليها 3/4 معلقه كبيره من الخميره الفوريه، عليها 3 معالق زيت. هخلط المكونات مع بعض كويس لغايه اما يدوب السكر والخميره. بعد كده اجيب 3 كوبايات دقيق منخولين كويس، لان نخل الدقيق بيبقى مفيد جدا للعجينه، ان بيشيل التكتلات اللي فيه، وغير كده كمان بيخليها العجينه ناعمه اما تخمر. بعد كده هضيف عليها معلقه صغيره من الملح، وهبتدي اقلب واخلطهم كويس، وهعجن العجينه. هي هتلزق معاكي في الاول، استمري في عجنها برده لمده من 2 ل 3 دقائق، هتلاقيها بعد كده تطلع معاكي العجينه طريه وناعمه زي ما انت شايفه. هتلاقيها بتلزق بسيط بس ما بتعلمش في الايد. بعد كده هبدأ أقطع العجينة لقطع صغيرة. الأول أنا عملتها العجينة على شكل اسطوانة، وقسمت العجينة ل4 قطع، كل قطعة قد التانية. همسك كل قطعة من دي أقطعها ل3 أجزاء قد بعض زي ما انتوا شايفينها كده. هبدأ أخد كل قطعة وألمها وأخليها على شكل كورة. حجم القطعة هنا ممكن تتخليه زي ما أنا عاملاها نفس الحجم ده، أو أكبر من كده أو أصغر حسب زي ما انت عايزة. بعد كده هكمل باقي القطع بنفس الطريقة، وبعد كده هحطها في صينية واغطيها بكيس بلاستيك او تغطيها باي فوطة علشان العجينة والشاه ما ينشفش. بعد كده هبدأ اشتغل في العجينة على طول، مش هسيبها تخمر. هرش شوية دقيق واخد كل قطعة وافردها عليها، واحاول وانا بفردها ان العجينة تكون معايا اخده شكل دايرة. حاولي وانت بتفردي العجينة ما تخليش سمكها لا تخين قوي ولا رفيع قوي، لان سمك العجينة لازم يكون وسط، لان ده بيساعد على ان العجينة تتنفخ معانا واحنا بنخبزها. لازم تنفضي اي دقيق موجود على العجينه من ناحيتين. طب انا لو معرفتش اخلي العجينه تاخد شكل دايره معايا، هفردها واجيب طبق واحطه عليها واحدد بالسكينه واشيل الزوايد، هتدينا في الاخر شكل الدايره اللي احنا عايزينه. نيجي بقى للخبز. هحط الطاسه على النار واستنى انها تسخن معايا كويس قوي، وهبدا احط عليها الرغيف. في خطوه هنا مهمه، اول لما تلاقي الرغيف عمل فقاعات صغيره اقلبيه على الناحيه التانيه، لان ده من الحاجات الاساسيه اللي بتخلي العجينه تنفخ معاكي. خليه ثواني على النار واقلبيه برده على الناحيه التانيه. هتفضلي تقلبي فيه 3 4 مرات كده لغايه اما انت هتلاقيه بينفخ معاكي زي ما انتم شايفين. امشي معايا على نفس الطريقه دي وانت هتلاقي العجينه ناجحه معاكي. هكمل باقي الكميه بنفس الطريقه. واهم خطوه لازم تاخدي بالك منها، ان بمجرد انك تحطي الرغيف في الطاسه وتكوني فوق فقاعات صغيره، لازم تقلبيه على الناحيه التانيه على طول، وافضلي قلبي فيه على الناحيتين، هتلاقيه ينفخ معاكي على طول. الطريقة دي ناجحة ومضمونة، ولا رغيف يا جماعة لزق معايا خالص. شوفوا الرغيف ممكن نفتحه لطبقتين ازاي وطالع طري معانا، ممكن نعمل بيه سندوتشات. ودي كانت طريقة تحضير خبز الطاسة بكل أسراره ونجاحه. وأتمنى فيديو النهاردة يكون عجبكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس.